بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ننتظرك وبكل شوق ننتظرك، الكل ده ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك ننتظرك وبكل شوق. يسطع نجمك يا ابن خير البشر، يقفي النجيب كل طاغ وأشهر، يتحقق العدل بيدك مولاي، يا المهدي للفقير انت الأمل، يا المهدي للفقير انت الأمل. نترقب طالعتك حتى الأجل، اي والله نترقب طالعتك حتى الأجل. أنصارك تنتظر يا أساعل لتمر، أنصارك تنتظر يا أساعل لتمر، بالمجلس تلتفت، بالمجلس تلتفت، تترجى الأمر، تترجى الأمر. أنصارك تنتظر يا ساعل لتمر، بالمجلس تلتفت، تترجى الأمر، تترجى الأمر. ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك. نبي أمرك بطاعة وإحساس، ونعيش قربك بأطيب الأنفاس، مجلس شوري وشعر ينكتب لأجلك، أي وادي سيلك تقالوا أعداك، اي والله بأي وادي سيلك تقالوا أعداك، أوهلك سيدي وانقطع رجواك، أوهلك سيدي وانقطع رجواك. وأنا أقسم مجلسك شرفنا بنظرتك، وأنا أقسم مجلسك شرفنا بنظرتك، حاضر وبكل عزة تنظمنا بيمنتك، نظمنا بيمنتك. ننتظرك وبكل شوق ننتظرك. بارك الله بالأخير إذا ننتظرك وبكل شوق ننتظرك. يحلى هذا العزا ونتنظم صفوف، يحلى هذا العزا ونتنظم صفوف، تكتمل فرحتنا لو شخصك نشوف، بالتسبيح ولطم بالشور مولاي، شو بالتسبيح ولطم بالشور مولاي، تتمشى بخطوتك بين الأنصار، تتمشى بخطوتك بين الأنصار، تهتف أنصاري ونقول لك صار، تهتف أنصاري ونقول لك صار. ندعي لك من تقعد وين تركع أو تسجد، ندعي لك من تقعد وين تركع أو تسجد، بأنفاسك نتعطر، بأنفاسك نتعطر للطلعة، نستعد للطلعة، نستعد. ننتظرك وبكل شوق ننتظرك، الكل بعد خادم ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك وبكل شوق. يحلى هذا العزا ونتنظم صفوف، اي والله اسمع هذا البيت، يحلى هذا العزا ونتنظم صفوف، تكتمل فرحتنا لو شخصك نشوف، بالتسبيح ولطم بالشور مولاي، تتمشى بخطوتك بين الأنصار، تتمشى بخطوتك بين الأنصار، تهتف أنصاري ونقول لك صار، تهتف أنصاري ونقول لك صار. ندعي لك من تقعد وين تركع وتسجد، ندعي لك من تركع وين تسجد وتسجد، بأنفاسك نتعطر للطلعة، نستعد للطلعة، نستعد. ننتظرك وبكل شوق ننتظرك وبكل شوق، ننتظرك. للمهدي. منتظرك يكمل هذا اللطم نتعلم اخلاق، يكمل لطمنا واتعلم اخلاق، واحضر دروسي وللعلم سباق، واتحلى بالخلق واترك الاحقاد، واتحلى بالخلق واترك الاحقاد، واترك مجالس له واتعنى للشور. اي والله واترك مجلس له واتعنى للشور، فيها ذكر آل النبي همنا دستور، فيها ذكر آل النبي همنا دستور. يا مولاي اعذرني كل زلل علمني، يا مولاي اعذرني كل زلل علمني، واطمع شافتك وبعطفك تغمرني. يا مولاي اعذرني كل زلل علمني، واطمع شافتك وبعطفك تغمرني، وبعطفك تغمرني. ننتظرك.